يعني صينية ريوق تمام، يعني هاي مو تكفي شخص واحد، تكفي ثلاثة يمكن ثلاثة اربعه. والله عاشت ايديهم. هسه نروح نجربه ونعطي راينا، وخصوصا هذا الصمون العراقي. الصمون العراقي موجود. وحار همين. حار مقسم. والله انا بالنسبة لي بعد ما اقدر انتظر، لازم نجربه هسه. لازم نجرب، لا والله. يلا. وهسه وصل لنا الاكل شيف معتز. بصراحة انا هسه متحمس. ليش؟ لانه انت عندك شنو؟ الشاي. الشاي العراقي. الشاي هاي أول العراقي شيء. الاصيل، وعندك العراقي. هاي بصحتك شيف معتز. بس والله شاي مضبوط. انا بالنسبة لي عود قطعت الشكر شوية، بس ما اقدر، واحد ما يقدر. الصمون الحار مقسب. اي والله عاشت ايدك.